من حوالي شهرين عملت حلقة على المناقيش، بس هيدي الحلقة كان فيها مشكلة صغيرة، يعني مش كتير صغيرة. عشان هيك أنا وفريق العمل تبعي قررنا نعمل حلقة جديدة على المناقيش، بس هالمرة نعملهم بالبيت وبهيدا الفرن. حضروا الحلقة للآخر، أوكي للآخر، لأنه من بعد هيدي الحلقة أصحاب الأفران راح يكرهوني. قبل ما نعمل شيء لازم نولع الفرن، لأنه هيدا لازم نحميه حوالي ساعة لتزبط معنا هاي المناقيش. عادة عيد الأب المرة بتهدي زوجها ساعة، تليفون، جزين. مرتي شو بتهديني؟ خلاط كهرباء. هلأ حنبلش تحضير العجينة. أنا رح استخدم خلاط الكهرباء، إذا عندكم خلاط بيكون تمام، إذا ما عندكم تعجنوه على اليد ما في مشكلة. بس أكيد يعني خلاط الكهرباء بيساعد كتير. بما إنه رح نعمل هاي المناقيش بالبيت، وأكيد هيدا الفرن ما رح توصل حرارته مثل حرارة الأفران برا، عشان هيك رح نزيد كمية المي بالعجينة، هيك بس نحطها بالفرن ما بتقرقد. لنحضر العجينة رح استعمل نص كيلو أو تقريبا كبيتين طحين. فيكم تستعملوا أي طحين بدكم إياه. بنزيد عليهم حوالي 6 جرامات أو ملعقتين صغار خميرة فورية، ونرجع بنحط 20 جرام أو ملعقة كبيرة سكر. نخلطهم مع بعض بالعجانة أو إذا بدكم على الإيد، ونرجع بنضيف عليهم حوالي 340 مللتر أو كوب وثلث من المي تدريجيا لحتى تخلص الميات. رح نعجنهم كتير منيح. بالمكنة يمكن تاخد 7 دقايق، على الإيد تاخد أكتر حوالي 10 دقايق، بس المهم توصل العجينة للنتيجة اللي بدناها. بعد حوالي 5 دقايق بنزيد 16 جرام أو ملعقتين صغار ملح، بنكمل عجن. إذا عم تستعملوا المكنة بس تمسك العجينة زيدوا السرعة شوي. قبل ما نخلص عجن بدنا نزيد ملعقتين كبار زيت لنعمل العجينة، ونرجع نعجنها كمان مرة حوالي دقيقتين زيادة. هيك صارت العجينة جاهزة لنريحها. رح نعمل لها فلقة صغيرة هيك ونضبها على بعضها لتشد وتبطل تلزق بالإيد. هلأ بنغطيها ونتركها تاخد بريك. وهيك خلصنا العجينة. إذا عملتوها على المكنة أو على الإيد تأكدوا إنه ضلكم تعجنوها لا تصير متماسكة، وإذا مطت ما تتخزق. هلأ هنغطيها ونريحها شي ربع ساعة أو تلت ساعة بس ترتاح. بنقطعها طبات ومن كمان بنريحهم شي 10 دقائق ربع ساعة وبنمدهم وناخدهم على الفرن. من بعد ما قطعناها هلا وريحناها شي ربع ساعة، هلا حنبلش نمد. بس بدنا نستخدم كتير طحين لأنه العجينة كتير طرية وفيها كتير مي، فحتلزق إذا ما حطينا طحين. فما تبخلوا بالطحين هلا، لأنه إذا ما حطيتوا طحين كتير راح تلزق العجينة وما راح تقدروا تمدوها مثل المظبوط. فهلا راح اكبسهم أنا وحدة وحدة على الطحين، نرجع بنمدهم دواير. بس هي إنه جربوا تحافظوا على الشكل الدائري، لأنه إذا هلأ الطابات ما كانوا مدورين، إذا كانوا شكلهم يعني مش دائري بس تمدوها حتاخد نفس الشكل وما حتطلع معكم مبرومة. هاي الشوبك. هلأ أنا حمدهم، حعملهم أنا دواير مثل ما فرجيتكم أنا بالفيديوهات القديمة. دايما انتوا عم بتمدوهم دواير، كل شوي قلبوها. وهيدي كمان بدنا نجرب قد ما فينا انه نضلنا عم نحط طحين عليها. فانا هلا حاعملهم كلهم، هخلصهم كلهم انا وبرجع لكم. هيك هلا خلصت انا مد نص كيلو طحين، عمل لي 7 حبات حجم متوسط كويس. هلا عندي انا زعتر، عندي جبنه، ممكن احط كشك اذا بدكم، كشك مع بندوره بتطلع غير شكل. فهلا رح مد الزعتر. انا هعمل شوي زعتر شوي جبنه وبنحطهم بالفرن لنشوف كيف تطلع النتيجه. اوكي هلا بحط زعتر. انا ما بحب كتير الزعتر يعني بقلبها، يعني بحط تقريبا يمكن معلقه كبيره او معلقه ونص حسب حجم العجينه. ودايما بجرب انه وصل الزعتر على الاطراف، ما بحب انا اترك الاطراف يكونوا فاضيين يعني. ف هيدي كمان العجينه بما انه فيها كتير مي وفيها خميره كمان بدنا ننقشها.
في كتير ناس علقوا على الموضوع شو يعني منقوشة من الفيديو القديم، فأنا بتشكرهم إنه شرحوا لنا شو معناتها منقوشة. فطلعت المنقوشة هي لأنه منقشة للمنقوشة. فهيدا الموضوع هيدا هو تنقيش. هلا في كمان ناس بيعملوا لها حرف، ما بعرف إذا هيدي كمان هي النقشة تبعيتها، بس على كل بدنا ننقشها للمنقوشة وحناخدها على الفرن هلا ونشوف شو بيطلع معنا. بما انه هلا عم تنخبز هاي بنعمل وحده جبنه. هيدي جبنه عكاوي انا مملحها مثل ما عملت انا بهداك الفيديو. بتجيبوا جبنه العكاوي التشيكي اللي هي بتكون كتير قاسيه ومالحه، وبتقصوها مكعبات صغيره وبتنقعوها بالمي يعني شي ساعتين ثلاثه، وبدلوا المي كل شوي، كل نص ساعه بدلوا المي عليها عشان يروح الملح منها. قربت تخلص، يلا لنشوف الوضع. يا حبيبي تعال نجيب شوفوا لي من منقوشي، يعني شي فاخر على الاخر، يعني مثل ما بيقولوا هيدي اكله غير شكل. لك يا حبيبي، لما واحد يعمل المناقيش بالبيت لانه الفرن بيكون حرارته مش كتير عاليه، بيضطر الواحد يتركها شي 10 دقائق ربع ساعه. انا حطيتها يمكن اقل من 4 دقائق، فالعجينه بتضلها محافظه على الرطوبه، تنفخ شوي، تستوي من تحت ومن فوق، بس بتضلها من جوا طريه. هيدي شو بدها هلا؟ بدها هيك بندوره. هيدي على الاصول يعني منقوشه اصليه، وخيار كيف، وهيدي بتنلف هيك. يا حبيبي يا عين يا حبيبي، شوفوا لي من المنظر. هلا لحظة الحقيقة. أنا خلص، أنا ما بعرف ليش واحد بيروح بيشتري مناقيش من الأفران. هيدي خرافية. بنشوف الجبنة، ليكو شرفكم، شوفوا هالمنقوش. اوف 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 يا حبيبي، لك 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 يا عين. خلص انا ما بدي شيء من الدنيا، بس اعطوني منقوشة. اهم شيء مثل ما خبرتكم هيدي القاعدة، صدقوني هيدي القاعدة هي الاساس، هي اللي بتحفظ الحرارة وهي اللي بتخزن الحرارة، وبس حطوا العجينة عليها هي اللي حتعمل لها صدمة للعجينة. مثل العادة اذا حبيتوا هذا الفيديو، اللي ما اشترك يشترك، زر الاعجاب اكبسوه، شاركوا الفيديو مع كل اللي بتعرفون، واهم شيء انه تعملوا هاي، جربوها وخبروني انا شو بصير معكم. انا ان شاء الله بشوفكم الاسبوع الجاي بحلقة مميزة مثل العادة. باي باي.